أدي كبرتي ياتل أدي كبرتي أدي كبرتي منجي هوتي برهان من قدي تلالنا عرفتي كابن سنتي حزكي بفقر أعبقني أنا ساعد تلامي أنا بدلت يا فرق ساعد تقول بالله ساعد لا لازم أبصر فيها ما مش لازم سلام كمي حديركم كمي وعلكم كمي مشيكم ببساعتك قاطعتراكم عمل العالم اتركو خورات تخاتاتلتي نايف ريتوب أنا زقابير مسجن سلامية كمتي سلام زلخو سلام كتكونو ناتمنخو مباركس نوزا فيديو خطأتنا لكم لايك شير سبسكرايب ناقوركم متوعكم أي فلين نقولكم يفوتي لايك شير سبسكرايب ناقوركم التتو عندمو بلبي إيه مسكن مباركس نايلو معنتي أديانا ويكعات حستنا كمتي فيديو قديمة زقور كلكم ويكعا نايزون فقرات أحواتنا بدعم الدس زولو سلينا يا ريدي ما أزايي مالتيو نهايتهم يحيزلكم متئزلهم اسكي كافت فيديو بزوح تمهيركم كم تقنوا بعلتي ملئتي تسفعية نايت مال زنورة فيديو يا ريتكم أيون اشتي حيل نعلمبر ما أزايي بزعبا عدنت عد رهره مخانا عد بوبا مخانا عد بقى بزح نجر مخانا يا أمهيراتنا مالتيو مخنياتو قالكا بقى مالت قالكا لا بدك توصنها اللي تلو حدا رجلسي بقى سفتي قريقل ين عدتاتنا زلو نبجزا العلب بلن ينزفاخا مالتيو بقى بلعي خاص تتأقوي يمسلن نقلنا بتعمي إيو بزح تمهيري كافتا فيديو مالتيو نسخاتم ون بزح تمهيركم كم تقنو بعلتي ملئ تسفى أيام مالتيو إنا أوتي فيديو اختقورنا هاللخم دمو نما أزايي بزح أي تبلوا مالتيو خورات حواتي أي تدانا قصوا استي حصر زبالت قدمي كقرب يومو سكاب فيديو فتصامت تخاتاتلني أدي كبرتي ياتل أدي كبرتي منجي هوتي برهان من قدي تلالنا عرفتي كابن سنتي حزكي بفقر أعبقني بتقهات مرحي من قدي أريقني ليتي معلتي زيت تدكسي ليتين معلتن زيت تدكسي ما انتانا تجنقي كاب زنبركي أبدلكي نعانا تهبنا مقبي بلعنا زي بعلعنا يمسلكي بأخي يزخنكو سب أدي مجلسي زي بالله أدي مجلسي زي بالله قالكي تعوم معدخي بلح نخفو كي قربنا تجنحي بفقري نخفو كي قربنا تجنحي بفقري أو جيزة سببا متأجعيت إخي بصولتكي تدقفي كي ودق كي سبر السخي أدي حيال كمتي إنبا زي نقنق أو حقفقي سلام لبي زرق نزخنات أجم مفتحي ترقبلو نسخي إخي جقنا بعيني زرقية كلو نسخي إخي جقنا بعيني زرقية كلو فقرخي كي أين تصف كم ربا زي ودا بركتكي أبجزانا كل ساعة زعبلة عجوكي أدي كبرتي أملاكي حلخي عجوكي أدي كبرتي أملاكي حلخي عدمنت عنا نهابكي نزل عالم نبري عدمنت عنا نهابكي نزل عالم نبري قالاتي حاطرني وعلتكي خجلت عبلبي علخي كم نقستي توسخي كبري يكون أخي أدي مجلس زي بالله نسخي إخي كله نجري نايزل عالم هوتي يعتبر كورة حواتي
እና ብጣዕሚ ካብዚ ናይ ትማሊ ብዙሕ እየ ተማሂረ ንዓቶም ዝገልፅ እኳ ኣይኮነትን ወይ ከዓ ብዛዕባ ኣዶ ገሊፅካ ዝውዳእ ኣይኮነን ማለት እዩ። ንስኻትኩም እውን ካብቲ ናይ ትማሊ ቪድዮ ብዙሕ ተማሂርኩም ከም ትኾኑ በዓልቲ ምሉእ ተስፋ እየ እና ሰልዬ ያሬዲ መኣዛዬ ብጣዕሚ ካብ ዘድንቐኩም ዝፈትወኩምን ኢኹም እሞ ኩሉ ግዜ ስለ ዝከታተለኩም ኩሉ ግዜ ኣብ ትሰድዎ ቪድዮታት ደሞ ብጣዕሚ እዩ ደስ ዝብል ኣብቲ ርእስቲ እኳ ንእሽተይ ናዳናግፀና እምበር ብጣዕሚ እዩ ደስ ዝብል ማለት እዩ። ንኣና ኣብ ስደት ዘለና ምንጪ ሓጎስና ወይ ከዓ ምንጪ ሰሓቕና ኢኹም እሞ ቀፅልሎ ክብለኩም ይፈቲ ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ። እና ኣብዛ ናይ ኣዶ ዘቕረብክዋ ግጥሚ ደሞ እስኪ ክኢለዮ ዶ ኣዶታት እኳ ብዚ ዝግለፃ ኣይኮነን ግን ክኢለዮ ዶ እስኪ ኣብ ኮመንት ፃሓፉልይ ኢኹም ክቡራት ቤተሰብ። እና ብዝቕፅል ደሞ ብኻሊእ ኣርእስቲ ወይ ከዓ ብኻሊእ ትሕዝቶ እስካብ ንመፀኩም ሰናይ ቅንያት እናተመነይኩልኩም እዚ ቪድዮ ደሞ ሪኢኹም ስኢልኩም ከይተሓልፎ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ እናገበርኩም ናብ መሓዚትኩም ክተካፍልለይ ብትሕትና ይሓትት ክቡራት ቤተሰብ። ምክንያቱ ላይክ ተገይርኩምዎ ነዚ ቪድዮ ንዓየይ ክጠቕመኒ እዩ ማለት እዩ። ንኣኻቶም ምንም ኣይጎደኩም ንዓየ ግን ስለ ዝጠቕመኒ ደቅነዋ ላይክ እናገበርኩም ላይክ ከይትረስዑ ክብለኩም ይፈቲ። እና ባይ ባይ ይፈትወኩም እየ። أنا بدلت يا فرق. سايق قلت بالله سايق. لا لازم ما بسرعة يا ما مش لازم. لا أنا بس كذا بدي بعد أدخل. هاي عارف كم كلية زي كذا.